اليوم هذا الفيديو غير كل الفيديوهات. اليوم هيدي رح نعمل فيها برمة بالباترون، لأنه هلا عندي ضيفة اجت رفيقتي من أمريكا، هي لبنانية يعني، فقررنا نحكي جوني أهضم شخص ممكن يعملكم برمة بال golf cart بالباترون. هلا يا حواصل، يلا لحظة وبنتعرف عليه. شرف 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 جوني. جوني هي شو معذب ما عرفتك. Hi جوني. جوني بدي اعذبك بس بدنا نحط هاي الميكروفون. ميرسي. تكرم عينك. مكتوب عليها بويا يا ايه بويا. ايه تجوينة. هلا اذا بدكم تعملوا tour مش بس انه تتفرجوا على الباترون، كمان هو تتفرجوا على جوني. تتفرجوا على جوني، مزبوط مثل ما قال، يعني في هو ال tour بتورين، يعني البرمة برمتين. جوني بده يعرفنا بطريقته الخاصة على المطارح الحلوة اللي لازم تشوفوها بالباترون. فاول محطة بنوقف عليها وين؟ هلا اول عادة اول محطة نحن بناخذها حلميز، بياخذوا ليموناد بهالطقس الحلو اللي نحن فيه، حرارة 40 فوق الصفر، بروفا جهنم. تيبوردوا كل الطريق. بروفا بروفا لا جهنم. 100%. تيبوردوا معنا كل الطريق، طبعا نضطرش ناخذ حدا مسبل يعني. مسبل، لحظة، كلمة مسبل شو يعني؟ فسر لهم يعني. مسبل يعني شبه مغمى عليه او مغمى عليه بالتحديد، مسبل يعني خلص. يعني خلص. ونحن كمان المسبل لها معنى ثاني، يعني نايم هيك مبطوح على ظهره، بيقولوا له مسبل. بس في كثير كمان مطارح بيضيفوا ليموناده كثير حلوة وكثير طيبة غير حلمه، فينا كمان نعرفكم عليها بعدين، لازم تسالوني عنها لقلكم وين. تابعوني بالفيديوهات اللي جاية لتشوفوا ال tour بالكامل.